الكرام، القصيدة التالية للشاعر مرتجى سعدون. أخوة الحضور، أساتذة الشعراء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى من ترك أرض الوطن واتخذ من المياه طريقا للغربة، تقول له والدته: يل رحتو خذاك الماي، يل رحتو خذاك الماي، لا تحلم بعد بفياي، ولا تحلم يا يمه الشم بعد شيله. يل رحتو خذاك الماي، لا تحلم بعد بفياي، ولا تحلم يا يمه الشم بعد شيله. كبرت انا وردت كتفك حمل تابوت، كبرت انا وردت كتفك حمل تابوت، مو تدري يا يمه الشيب سكة موت. كبرت انا وردت كتفك حمل تابوت، مو تدري يا يمه الشيب سكة موت. هناك تطيح ياهو يقول لك اسم الله، وما عندهم علي الكرار. يل رحتو خذاك الماي، لا تحلم بعد بفياي، ولا تحلم يا يمه الشم بعد شيله. كبرت انا وردت كتفك حمل تابوت، مو تدري يا يمه الشيب سكة موت. هناك تطيح ياهو يقول لك اسم الله، وما عندهم علي الكرار تاخذ منه عطر الله. هناك تطيح ياهو يقول لك اسم الله، وما عندهم علي الكرار تاخذ منه عطر الله. ما عندهم حمد يتغازل بسمره، الدله هناك عندهم كاس ما بيهم عقل. الدله هناك عندهم كاس ما بيهم عقل تنهاب، بيهم سالفة وضحكة وحضن كذاب، مو ذاك حضن أمك. وما تلقى لي يفك صدره ويجيك بلهفة ويضمك. ترى هناك الزلف ما يفهم الحنة، عفتها. ترى هناك الزلف ما يفهم الحنة، عفتها وضاعت بدونك. ذيك التخجل بطاريك من كانوا يذكرونك، وبحجة عفتها وضاعت بدونك. ذيك التخجل طاريك من كانوا يذكرونك، وبحجة ترش الباب كانت تلمح عيونك. وختاما مقطع العراق: أريد أشتم عطر، أريد أشتم عطر كافان أشم من موت. الورد بس بالمقابر أنا حصلته، يومية جفن، يومية جفن، يومية شيلة تطيح، يومية جفن، يومية شيلة تطيح. أنا كم غالي لك يا وطن شعته، يومية جفن، يومية شيلة تطيح. أنا كم غالي لك يا وطن شيعته. حرب جبنا العمر من خيبر التكريت، وأحس الطف جديد وما خلص وقته. حرب جبنا العمر من خيبر التكريت، وأحس الطف جديد وما خلص وقته. يا عراق الشرف، يا عراق الشرف صح ملت بس مهيوب، وطن طاحت جثث لما المسح قصته.